زي كفن تبع الموجة. نيلان مبروك عايشك على نجاح العرض وعلى الكم الهائل من الجمهور اللي كان حاضر. نيلان شفنا سين إيرونيك أول ما بدأ بيس تياترال أول ما بدأ العرض وصلت عبرها برشا مساجات وكان نجم نعتبره اللي صار هو والعدد من الجمهور اللي كان حاضر هو مساج للكريتيك اللي وصلوك قبل العرض خرطاج. ولا با فورسيمون ان ميساج انا خدمت باش نعمل حاجه مزيانه نشيخ بها البوبليك اللي جاني اليوم اليوم المسرح كومبلي كازيمون معناتها 200 بلاص بري معناتها 200 ولا 300 بلاص بري كومبلي اي في دو موند كارتاج ايت اون غروس دات خدمت برشا باش نمتع العباد اللي جاو لونتري ايتون دوني معناتها كل دات احنا ونسي دو لا سبيسياليزي avec le contexte actuel le contexte les dar bdat hadia bien sûr qui dit le contexte لازم تحكي زيد على الكريتيك على ma présence في كارتاج les critiques هذوك على ma présence في كارتاج font partie du contexte donc خدمنا حاجه spécialisée le contexte اللي هو كارتاج ولا الكريتيك اللي وراه وكل شيء on a essayé de faire un grand show on a commencé معناتها par une scène de théâtre entre guillemets théâtre c'est de la comédie choya qui se déroule au premier siècle avec des costumes romains avec tout un habillage de décor ou quoi chez on va devenir un spectacle ou quand même par un slam un beau finish un message le tunes ou un message d'union on a travaillé beaucoup pour le show une vingtaine de danseurs mais les nationalités l'école mais le Côte d'Ivoire mais le Cameroun mais le Congo Kolchei et tout ce que je le fais pour mon public Nushkorom leur soutien il était très important fait la période l'akhra قبل كرتاج le soutien اللي لقيتو عند العبيد ممكن هذيك الحاجة اللي قويتني توا باش اليوم العبيد رات اللي راتو في كرتاج لذلك كل مرة مسؤولية تكبر بين كل عرض وعرض قادم فيه في تونس بيان سور كل يوم المسؤولية تكبر كل عبد يولي تبع فيه كل فولوورز جديد كل دات جديدة كل سكسي جديد الريسبونسابيليتي تكبر خاطر كل ما انت تقدم كل ما العينين تولي عليك وقد ما العينين عليك قد ما يلفو يتخ اكزومبلير خاطر تولي معناتها اون انفلونس العباد دونك بيان سور ريسبونسابيليتي كبيرة succès d'ailleurs ou la date maintenant aujourd'hui ou de manière générale l'avancement des dates ou tournées les cadres d'affaires ou le fait d'aller de ville en ville c'est une responsabilité maintenant il faut être à la hauteur et c'est pour ça qu'on travaille très très dur la réalité nous faisons jour et nuit nous passons d'une date à l'autre comme un spectacle qui change et on essaie de progresser بعد فما دي كومبيتونس ما عنديش منهم جو ني با في دو ديكول دو تياتر بور اي دور زيت ناقص سيغتان شوز ان شاء الله افيك لو تان واحد يبروغريس شفنا شركك السنه اليوم ضفت العابدين ودونك فما بين كل عرض وعرض فما حاجات خاصه بالمهرجان اللي تمشي له في العروض القادمه باش نشوفوا حاجات كيف كيف سبيسيال بيان سور بيان سور انا جو في دو ميو كو جو بو باش ديما كل دات هكا نزيدو نزينوها ونفي لو شو نعملو حاجة مزيانة نفرحو البوبليك افيك اون بريزونس تاع عبد يحبوه نتاع غني يحبوه نتاع مغني يحبوه ديما اون اساي معناتها باش تكون معناتها مش جوست ان شو ان بلوك تصبو وتخرج اون اساي ديما نزينو كل شيء دونك سي سكو في دونك بور لي بروشين دات سيغمون مزيانة معناتها اون اتيدي احنا كل دات كيفاش البوبليك وكل شيء بور سافوار شنو نجمو نعملو انا عندي ان سبيكتاكل اسمه ديبلوماتيكمون انكوريكت عمري ما عرضته في تونس وتو جو سوي سور ليكريتور دان نوفو وان مان شو ان فرونسي لو بروشان سبيكتاكل ما نعرفش كان في تونس سا سرا با لا هكا لا هكا دو سا سرا اوتر شوز وكان في فرنسا سا سرا اللي قاعد نكتب فيه تو